تركيا والذرة الحمراء الهروني نقولوا لا، والشعير والزراع. واش انتي؟ واش انت؟ ها الدواء المصارين ان شاء الله يا ربي. ها هذا هو الدواء المصارين، ها صارنتينا ناكل خبز رطبه وكيما شاركون، ما عمره ما تقول انتينا كنت صحاح. ابا العربي، انا شفت الفيديو با عمر وبا عزيز البارح نزلوه. شفت داك الشعير كيتحمر، نعم سيدي، وشفت داك زامبو. وانا دابا جيت عندك على الصباح، قلت لك اخاي خصني زامبو. على شي حاجة اجي، زعما انا عارف. ايوا هيك. علي كان ماشي تنسى لي علي. وما نعرف ابا العربي. شوف علي، هذا بالصحة بمشي واللي بلدي. مبخر عاد. شحال كتعملوا الكيلو هذا با عمر هذا؟ 2000 فرنك. 2000 فرنك. وشنو وشي حاجة اخرى؟ شنو هذا؟ الزرع هذا سميتو؟ الزرع. الزرع premier هذا. ها هي اللي مزيان، ها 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 spécial ديالك. spécial. الرغايات محمرة. وصافي، عمل لي زامبو با عمر. شهرين او شهر الطحين ديالي اللي غادي نعطيك. وشوف المصارن ديالك. انا قدام الناس، واحد المراة قدم انا هذه شي 3 سنين وانا كندي من عنده الزرع، المصارن ديالي ما خليت الطبيب اللي مشيت ليه، ديت الطحين من عند هذا. الحمد لله، اللهم لك الحمد. انا ماشي نكذبش عليك اخاي. عادي. اخاي علي، الله هو اللي شاهد فوق منا، وشي 10 النساء معايا لا يشريو مني، انت لا تشوف. الله يعينك. حنا نطلع. فهمتي ولا؟ صافي. انا ماشي نعطيك الطحين. وجربوا واحد السيمانة بعدك. نبقى ناكل غير الطحين هذاك. تكون غير الخبز هذيك. غير الخبز هذه. واحد السيمانة ورد عليا الخبر، الله يرحم بابك. ناكل يعني، وعلاش انا جيت عندك ابا العربي؟ ورد عليا الخبر، ماشي نعطيك منا. يا. ايه، ماشي نعطيك بعدك وليدي الشعر، هاو فين هو. هذه التخليطه ديالك ابا العربي؟ عند الشعر. هذه ديال الشعير. اه، وانا نقول لك اذا استعداد كنتي بالمصارن ديالك باقيين يعني كما كانوا، ما تسرحوا ما والو، رجع من عند عبد الضعيف. هذه شنو هذه ابا العربي؟ الدرا. هذه الدرا يا. اه، انا ماشي نكري في بلا، واخا لو 30 ريال، انا ماشي نحسب لك شي حاجة اللي وانا صاحبك غتهلا فيا. انا نقول لك. هذه الدرا. هذه الدرا. وغتزيدني هذيك، شنو هي التخليطه هذيك؟ القمح. هذا القمح. اه. هذه التركية. وهذه التركيه، وهذا شنو هذا؟ السميدة. هذه السميده. حرشة. سميده حرشه. اه، جبال. غلط الزراعة كيتصوت هيداك وكداسن وهالليلة وهالليلة عندهم شحال ديال النوالات، تركيا والذرة الحمراء الهروني نقولوا لا، والشعير والزراع. واش انتي؟ واش انت؟ هذه في هالليلة. في هالليلة عندنا شنتي لايقي، واش انتي مكداسن. مكداسن. طريق دوا دبيلام يا. مكداسن وهالليلة ورقب بحال ما أظلم. سعيد ما كانوا شي كيجيون عند اصلا كانوا كيجي. وسيدي عبد السلام هذا كعاود شنو ما عاود القماح والشعير والهروني، هذه كانت الحياة ديالهم. كاين شي احسن من هذا الخبز هذه؟ وهذا ودابا ان شاء الله بالشفاء من عندك انتينا انا بالعربي. كنقول لك من ناحية المصارن. انا المراة جات اسيدي، انا ما قلت لها ما قالت لي، وقدام الناس قالت لي ما عباد الله، انا هذا الراجل هذا من اللي بديت ندي من عنده الطحين وكنت مريضه بالمصارن وما خليتش شي طبيب، وحين جيت من عند هذا الحمد لله، اللهم لك الحمد، ندي الطحين من عنده وسرحوني لوحدي بلا طبيب بلا والو، والله العظيم وربي شاهد. الحمد لله. هايدا، ولكن انا ما نقولكش زعما انا نكذب عليك ولا باش نبيع عليك، انا بايع رزقي دابا الحمد لله، لا يجي موراه ولا نطلع المدينة والسوق، وانت شفتي الناس كيعرفوني في ال barrio في كل موطع دابا. الله يا ودي، الحمد لله. اي والله، هاد الدواء المصارين ان شاء الله يا ربي، ها هذا هو الدواء المصارين، ها صار انت ناكل خبز رطبه كيما شاركون. ما عمره ما تقول انت كنت صحاح. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا اليوم مع با العربي. المهم واخا كنغيب عليكم مده، كنغيب عليكم بزاف د المرات، حق ساعة ساعة كنجيبكم الجديد داكشي. يا سلام، نتمنى يعجبكم الفيديو. تحياتي للجميع.